هل اللي صنعه يا جزار وليد الركراكي في 3 شهور وليد الصدفة، أم هو تخطيط ونجاح عن رؤية وعلم وشغل واجتهاد وكفاح؟ شوف الكرة المغربية الحقيقة اللي فيه اللي بيحصل ده لا هو صدفة ولا هو عشوائية ولا هو ضربة حظ. لما تشوف منتخب السيدات المغربي بيتأهل لنهايات كأس العالم وبيعمل إنجاز تاريخي ما عملوش أي منتخب عربي، دي دلالة واضحة جدا إن المغرب بتسير في الاتجاه الصحيح، وان الجامعه الملكيه المغربيه بتهتم بكره القدم. لما تشوف اكاديميه زي اكاديميه محمد السادس والاكاديميات اللي موجوده في الرباط ومدارس الكره وتفريخ المواهب، لما تشوف نادي الوداد المغربي بيفوز بلقب دوري ابطال افريقيا على حساب النادي الاهلي، لازم تتاكد ان الامر مش ضربه حظ. لما تشوف ان الاتحاد المغربي قبل 3 شهور بيطيح بالجهاز الفني بقياده خليلوزيتش ويتعاقد مع مدرب وطني، مدرب قدر انه يفرض اسمه على الساحه الكرويه ورغم انه بيتعرض لانتقادات، لكن رغم ذلك يصر على رايه من اجل الحفاظ على وجود لاعبين مميزين في المنتخب مثل عبد الرزاق حمد الله، مثل حكيم زياش. معنى ذلك ان هناك رؤيه، ان هناك ناس تعمل وترى مصلحه المنتخب اين وتبذل كل الجهد من اجل تحقيق مصلحة المنتخب وتغلبها على أي أمور، حتى ولو كان أمور شخصية أو أمور عاطفية أو حتى لو هيتعرضوا لانتقادات من الجماهير. هاجمت وليد الركراكي وهاجمت الجامعة المغربية وفوزي لقجع عندما عين وليد الركراكي وأقال خليلوزيتش، ماذا تقول اليوم؟ كنت أول من الأوائل الذين انتقدوا القرار، واعتبرته حماقة، لأنه من الحماقة تغيير مدرب قبل ضربة بداية كأس العالم بأقل من 3 أشهر. حماقة لأن تاريخ الفيفا للمباريات الدولية فيه فقط مباراتين لعبتا في شتنبر. يعني أي قرار هذا يتخذه هذا الأحمق ويغير ويقيل مدرب أهلك لكأس العالم، كان أفضل، جلب لك أفضل تنقيد، جلب لك أفضل اللعيبة، يعني كل الأمور كانت تلعب لصالح وايت خليلوزيتش، ثم تأتي لتقيله من مهامه. وسبق لنا أن قمنا بالقرار ذاته في مونديال أمريكا 94 ولم تنجح العملية. كان لنا مدرب اسمه اللوزاني، أقلناه وجبنا بليندا وفشلنا ضد بلجيكا التي كانت خصمنا في مونديال 94 وأيضا هولندا والسعودية، ولم نمر إلى الدور الثاني. لكن مع البداية ومع مباراة كرواتيا قلتها بالحرف: أعتذر لرئيس الاتحاد المغربي، أعتذر لأنه هو على صواب وأنا الأحمق، لأنه بعد مباراة كرواتيا تبين. أنت توهين نفسك يا فتى. نعم توهين، والخط خير لا مش إهانة. لا خلينا نكون منطقيا، هي شجاعة منك لأنك كنت حاد في انتقادك وكنت قاسي على رئيس الجامعة المغربية، وكنت وتمارس أيضا على نفسك نفس القسوة بنفس النبرة بنفس اللغة بنفس المعاني. شاطع كلامك بس دي ناس بتنتقد صحيح، وإن كان بتقول كده فهي عايزه مصلحه البلد، يهمها حتى لو هو علاقته قويه بخليلوزيتش او علاقته قويه بوليد الركراكي، فالناس عايزه مصلحه المنتخب. والراجل بيتكلم بيقول لك اصل انا شايف ان مفيش مباريات دوليه وديه عشان اجهز المنتخب، فده اعلام، ده اعلام لازم نحترمه، مش الاعلام التاني اللي هو سبب الكوارث وسبب الدمار وسبب ان منتخب بلدك مش موجود هنا. ما تجيش على الجرح، ما تجيش على الجرح يا جزار، عشان لو جيت على الجرح هنروح في ما احنا لازم طالما هتتكلم بقى. اشار الى كلمه مهمه، لانه عيب الا تشارك مصر في كاس العالم قطر. لازم لما تتكلم انت على فكره، بص احنا لما بنقارن يا حسام وبنقول احنا مش لا بننتقص من انفسنا ولا ان احنا عايزين نقلل من انجاز المغرب ولا ان احنا غيورين، لا بالعكس. انا دلوقتي المغرب لازم تبقى مرجعيه بالنسبه لي، مش عيب ان انا اتعلم من تجربه فوزي لقجع ويجي بقى اعلامي يطلع ويقول لا ستوب بقى، الراجل ده هو اللي صح واحنا اللي غلط، احنا اللي بنضيع حقوقنا، احنا مش العيب فيه هو ان هو خد دوري ابطال افريقيا عنده، لا العيب فينا احنا اللي قصرنا، وان احنا لو شايفين لينا حق ما قدرناش ان احنا نجيبه. احنا اللي اتحاد الكرة عندنا والمسؤولين عندنا هم اللي مضيعين المنظومه وموصليننا اللي احنا فيه. هقول لك على حاجه، هي ليله مغربيه الجرح كبير ومش عايزين نفتح لا بالعكس، ما انت دروس تستفيد منها. لا طبعا مش انا مش جرح يا حسام، مش جرح. احنا فخورين بالمنتخب المغربي وفخورين، وهي ليله من اجل المنتخب المغربي. سألتكم سؤال والإجابات كانت منطقية. وليد الركراكي أنت أكدت أن ما صنعه هو نتاج رؤية، وأنت أكدت أن كان انتقادك لفوزي لقجع كان على خطأ
وهو على صواب، ولكن قلت في الأول والأخير أن الركراكي قال أن الأحلام يجب أن نؤمن بها. نسمع الركراكي قال إيه بعد الفوز على المنتخب البرتغالي. للاعبين قبل المونديال ب3 أشهر، زياش وحكيمي ومرابط لم نذهب إلى كأس العالم من أجل لعب 3 مباريات فقط، ضعوا ذلك في أذهانكم، هذا هو الأهم. وقلت لهم من يذهب للتسلية ولعب 3 مباريات لن يأتي معي، وهذه الرسالة وصلت للاعبين وللبلد وللقارة كلها. عدنا إليكم بعد كلام مهم لوليد الركراكي المدرب الكبير، اسم عربي مغربي صار كبيرا يذكر في كل مكان في أوروبا. الركراكي نفس الجمل بيكررها كل الإعلام، في كل مؤتمر بيؤكد عليها جزار. الركراكي أتى للمونديال وقبل أن يأتي قبل 3 شهور قال جملة أنا سمعتها في المؤتمر الصحفي. 3 شهور كنت في الطيارة، بعيشهم في الطيارة من الانتقال لبلد إلى آخر عشان يقابل اللاعبين، وكان بيجلس معهم لوحده، كل لاعب منفردا لوحده. هبدأ من عندك لأن عندك معلومات مهمة في الجزئية دي. كنت تحدثت معي قبل الهواء البارحة البارحة. ماذا حدث بين الركراكي ونجوم المنتخب المغربي؟ أكمل هذا التصريح. وليد الركراكي رجل يجيد التواصل، ركز على شيء مهم وهو العائلة، لم يركز على الجانب هل أنت تملك التنافسية اللازمة. هناك مجموعة من الأسماء انتقدناها، استدعاء بدر بانون. الدوري القطري تم، جزار يعرف أفضل مني في الدوري القطري، تم إيقاف الدوري القطري في نهاية شتنبر عشان يسمح للمنتخب القطري للاستعداد لكأس العالم قطر 2022. لاعب آخر اسمه سليم أملاح لم يلعب منذ شتنبر. جواد اليميق لاعب كثير الإصابات، دائما مع فالادوليد يعاني من الإصابات. حكيم زياش، هذه نقطة مهمة لا يعلمها الجمهور المغربي، مبارياته في مونديال قطر أكثر مبارياته التي خاضها مع تشيلسي. هذه ولاحظ زياش مع المنتخب المغربي. زياش لم يدافع منذ أن بدأ يلعب كرة القدم أجاكس والفريق الأول ثم تشيلسي، لم يلعب يوما ما كمدافع. ومع الركراكي يعود للوراء ليدافع ويساعد الهجوم ويساعد الدفاع. هذه من الإيجابيات التي يعود الفضل إليها للركراكي. الركراكي ركز على شيء وحيد في شتنبر في المعسكر الإسباني، وأنا كنت أتابع معسكر إسبانيا. الركراكي جمع اللاعبين الذين سيتم استدعائهم وقال لهم بالحرف سأعتمد عليكم، أنتم من سيذهب إلى كأس العالم، جهزوا أنفسكم بدنيا وذهنيا، حتى لو لم تكونوا جاهزين بدنيا فكونوا ذهنيا، لأن هذا مونديال، والمونديال لا يتكرر إلا كل 4 سنوات. بس انت مش ملاحظ ان عبد الاله شبه وليد الركراكي؟ شيئا ما لا شيئا ما. سفيان مرابط، سفيان مرابط. لا سفيان مرابط. انت عايزه زي سفيان وخلاص. حبيبي ماي برادر، هو بيقول لي كل يوم برادر مين يمر يقول لي ماي برادر. ماي برادر هذا فضل الله. الى سفيان مرابط، عليك ان تاتي هنا الى الاستوديو بعد المونديال مع الكاس الذهبيه باذن الله. يكون هنا ان شاء الله باذن الله. يا اما لن تذهب الى المغرب، الجزار هيمنعك من الخروج. لانه عنده عرض كبير من فريق اوروبي كبير.